أديب الباس أشفأنت الشاف لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما أعيذكم بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه من شر عباده شر إبليس وجنده شر شياطين الإنس والجن شر كل معلن ومسر شر ما ينزل من السماء شر ما يعرج فيها شر كل ذي شر لا تطيقون شره شر كل دابة الله آخذ بناصيتها شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض أعيذكم بالله العلي العظيم من نزغات الشياطين وجنودهم وأعوانهم أعيذكم بالله العلي العظيم من شر الحاقدين شر الحاسدين شر العائلين شر الناظرين شر الساحرين والشياطين بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يجيركم والله يجبركم والله يعيدكم والله يعصمكم والله يحفظكم والله يرعاكم بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأرض بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأرض بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأمور بسم الله يرقيكم من الأمراض والأوهام بسم الله يرقيكم من نزغات الشياطين ومن الأسقام بسم الله يرقيكم من نزغات الشياطين ومن الأسقام بسم الله يرقيكم من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يجيركم والله يشكركم والله يعيدكم والله يعصمكم والله يحفظكم والله يرعاكم بسم الله يرقيكم من وساوس الصدر وشتات الأمر بسم الله يرقيكم من الأمراض والأوهام بسم الله يرقيكم من نزغات الشياطين ومن الأسقام بسم الله يرقيكم من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت اللهم أبطل أثر عين حاسدة تتمنى زوال النعم اللهم أبطل أثر عين حاسدة تتمنى زوال النعم اللهم أبطل أثر عين حاسدة تتمنى زوال النعم اللهم أبطل أثر عين حاسدة نظرت وما
فرع حاسلة نظرت وما غرك بسم الله تبطل كل عين دنت واقتربت ونظرت وما ذكرت بسم الله تبطل كل عين دنت واقتربت ونظرت وما ذكرت بسم الله تبطل كل عين دنت واقتربت ونظرت وما ذكرت بسم الله تبطل كل عين أصابت رزقا فأمسكت بسم الله تبطل كل عين أصابت مالا فما حقت بسم الله تبطل كل عين أصابت عملا فعطلت بسم الله تبطل كل عين كل عين أصابت صدرا فضيق تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين تبطل كل عين اللهم أبق العين الأقرباء والجيران والأصدقاء اللهم أبق العين الأقرباء والجيران والأصدقاء اللهم أبطل يا ربي أبطل عين الأصحاب والزملاء اللهم أبطل اللهم أبطل أثر كل عين غادر اللهم أبطل أثر كل عين فاجر اللهم أبطل يا أبطل أثر كل عين غادر أبطل يا سيدي أثر كل عين فاجر أبطل أثر كل عين أصابت وعطلت أصابت وأمرضت أصابت وعذبت بسم الله تبطل كل عين أصابت عقلا فبلدت تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين أصابت صدرا فضيقت بسم الله تبطل كل عين على المحبة بين الأبناء وآبائهم على المحبة على الأبناء وآبائهم على المحبة بين الأبناء وآبائهم تبطل كل عين غادر تبطل كل عين فاجر فاسق تبطل كل عين أصابت مالا فمحقت تبطل كل عين أصابت يا رب فضيعت تبطل كل عين غادر فاجر فاسق تبطل كل عين نظرت وما ذكرت نظرت وما أبرك في البيوت نظرت وما ذكرت على المحبة بين الأهل نظرت وما ذكرت تبطل كل عين في المال أصابت في الرزق أصابت في العمل أصابت في الوظيفة أصابت في السفر أصابت تبطل كل عين في الزواج أصابت بسم الله
توكل على الله كفى، من توكل على الله اصطفى، من توكل على الله كفى، شر الحاسدين كفى، شر العائنين كفى. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، ممن نظر كثيرا، الله أكبر كبيرا، ممن نظر وما ذكر، ممن نظر وما ضر، ممن نظر وما ذكر. اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، اللهم أبطل حسدا على الدين وقوة الإيمان، اللهم أبطل حسدا على الاستقامة والالتزام، اللهم أبطل حسدا على الصلاة والصيام، اللهم أبطل أثر عين حاسد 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 نظرت نظرات نظرت نظرات نظرت نظرات ما ذكرت وما ضرك وما ذكرت وما ضرك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا من كل عين، من كل عين، بالزواج أصابت وللزواج عطلت، تبطل كل عين، صرفت الأزواج والخطاب وعطلت الزواج، تبطل كل عين، تبطل كل عين، تبطل كل عين، بسم الله تبطل، بسم الله تبطل، بسم الله تبطل، بسم الله تبطل. اللهم أبطل عينا أصابت عقلا فبلدت، اللهم أبطل عينا أصابت عقلا فبلدت، اللهم أبطل عينا أصابت علما فضيعت، اللهم أبطل عينا أصابت ذكاء فسحقت، اللهم أبطل عينا أصابت مالا فمحقت، اللهم أبطل عينا أصابت رزقا فضيعت، تبطل كل عين، بسم الله تبطل، بسم الله تبطل، بسم الله تبطل، كل عين تسببت في مرض الأبدان، تسببت في مرض الأبدان، تسببت في سقم الأجسام، تبطل كل عين، تسببت في مرض الأبدان، تسببت في سقم الأجسام، تبطل كل عين، أصابت جمالا فضيعت، تبطل كل عين، أصابت جمالا فغيرت، تبطل كل عين، تبطل كل عين، أصابت جسما فأمرضت، تبطل كل عين، تبطل كل عين،
أصابت عضوا فأبطلت تبطل كل عين تبطل كل عين حاقدة غادر فاجر فاسق. بسم الله بسم الله من توكل على الله حباه أن توكل على الله كفاه أن توكل على الله اصطفاه أن توكل على الله رعاه أن توكل على الله كفاه أن توكل على الله اصطفاه أن توكل على الله رعاه أن توكل على الله كفاه شر الحاسدين كفاه الحاسدين كفا شر العائلين كفا شر الحاسدين كفا شر العائلين كفا من توكل عليك يا ربي هديته من توكل عليك يا رب اصطفيته من توكل عليك يا ربي هديته من توكل عليك يا ربي شفيته شفيت من كل عين شفيت من كل حسد شفيت من كل عين تراكمت شفيت من كل عين عذبت شفيت من كل عين أمرضت شفيت يا ربي شفيت يا ربي شفيت. بسم الله عليك يا ربي توكلنا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. باسمك اللهم عليك يا ربي توكلنا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم يا ربي اللهم يا ربي باعد بيننا وبين كل حاسد وحاسدة باعد بيننا وبين كل عائل وعائلة وكل عائل وعائلة. اللهم باعد بيننا وبين الحاسدين اللهم باعد بيننا وبين العائلين اللهم باعد بيننا وبين الحاسدين اللهم باعد بيننا وبين العائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن زاغت عنهم الأبصار أن زاغت عنهم الأبصار أن زاغت عنهم الأبصار فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين
وجعلناها رجوما للشياطين بسم الله العظيم الكريم رب السماوات والأرضين. اللهم يا من كشفت الضر عن أيوب ويا من أرجعت يوسف لأبيه يعقوب ويا من سمعت نداء يونس في بطن الحوت يا الله يا من نصرت موسى على السحر اللهم اهزمهم وانصرنا عليه اللهم يا من نصرت موسى على السحر اهزمهم وانصرنا عليه اللهم عليك بالسحر ومن والاهم ومن سلك نهجهم ومن اقتفى أثرهم ومن تبع خطاهم اللهم عليك بالسحرة يا جنائي ربي شتت شملهم ربي فرق شمعهم ربي اجعل التمار بينهم ربي لا تقم لهم قائما ولا تعلي لهم راي ولا تبلغهم مقصدا ولا غاية اللهم اجعل دائرة السوء عليهم اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل التمار بينهم اللهم أبطل سحر السحرة وأظهر سحر السحرة وألئ سحر السحرة وافضح سحر كل ساحر وساحرة كل ساحر وساحرة بسم الله العظيم الكريم يبطل كل سحر عظيم بسم الله العظيم الكريم يبطل كل سحر عظيم دام وطال السنين يبطل كل سحر عظيم عذب وامر بالسنين وعطل السنين تضار وتخفى واستخفى عليه جهل بسم الله يبطل كل سحر عظيم دام وطال السنين بسم الله يبطل كل سحر عظيم يظهر كل سحر عظيم تبار عظيم اختبى عظيم استخفى عظيم يبطل كل سحر عظيم إن الله لا يصلح عمل المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء
فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس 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 وحفظناها من كل شيطان رجيم وجعلنا السماء سقفا محفوظا إن ربي على كل شيء حفيظ له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وإنا له لحافظون ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله ما شاء الله في الرزق ما شاء الله في الصلاح ما شاء الله في المال ما شاء الله ما شاء الله على المحبة ما شاء الله على الألفة ما شاء الله على الدين ما شاء الله على الإيمان ما شاء الله في الصلاة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بين الأسرة الواحدة ما شاء الله على حسن الخلق ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله في البيت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله في كل خير وبر وإحسان وتقوى وصدق وصحة وإيمان وعمل وما ما شاء الله ما شاء الله ما
شاء الله، على الذكاء والفطنة ما شاء الله، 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 في الثياب ما شاء الله، في الهندام ما شاء الله، على حسن الذوق وجمال الملبس ما شاء الله، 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 لا قوة إلا بالله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، ما شاء الله، ما شاء هو الذي خلقكم فأحسن صوركم، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله في الرزق، تبارك الله في الصلاح، تبارك الله على الإيمان وقوة الإيمان والتشبث بالإيمان والصلاة وقراءة القرآن، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله في البيت وجمال البيت، تبارك الله في البيت وحسن البيت، تبارك الله في البيت وحجم البيت، تبارك الله في البيت وأهل البيت، تبارك الله في البيت وأهل البيت، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله أحسن الخالقين، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، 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 رحمة الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إلهنا سيدنا ومولانا، يا إله الناس ويا رب الناس ويا خلاق الناس، يا عالم
كل سر وخفية، يا من لا يخفى على جلال وجهه الكريم شيء، شيء في الأرض ولا في السماء. إلهنا إلهنا نسألك وأنت المسؤول، لا خاب من رجاك ولا رد من دعاك، يا مجيب السائلين يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات، يا فاتح أبواب الفرج يا فاتح أبواب الفرج يا فاتح أبواب الفرج، يا عاليا بلا درج يا عاليا بلا درج يا عاليا بلا درج يا عاليا بلا درج، يا من شق البحر لموسى حتى خرج، يا من شق البحر لموسى حتى خرج، يا من شق البحر لموسى حتى خرج، اللهم اللهم أخرجهم من الضيق إلى الفرج، ومن الهم إلى الفرح، ومن الحزن إلى السعادة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن المرض إلى الصحة، اللهم يا فاتح أبواب الفرج، يا عاليا بلا درج، يا من يا من يا من شق البحر لموسى حتى خرج، اللهم أخرجهم يا رب ويا سيدي من الضيق إلى الفرج، من الضيق إلى الفرج، من الضيق إلى الفرج، وقفنا بباب جود كرمك واقفين، وقفنا ببابك واقفين، فلا تردنا يا إلهي عن جنابك خائبين، إليك رفعت الأكفف يا مجيب الدعوات يا رفيع الدرجات، يا عاليا بلا درج يا عاليا بلا درج، يا كاشف الغم يا فارج الهم، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، اللهم رب الناس، يا من كشفت الضر عن أيوب، يا من كشفت الضر عن أيوب، يا من أرجعت يوسف لأبيه يعقوب، يا الله يا الله يا الله يا الله، اللهم ارفع البلاء واتم الشفاء واتم الشفاء واتم الشفاء، اشف انت الشافي يا الهي، لا شفاء الا شفاءك ولا دواء الا دواءك، يا طبيب يا شافي يا كافي ويا معافي، إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، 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 فكشفنا ما به من ضر، فكشفنا ما به من ضر، فكشفنا ما به من ضر، إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا لك فاستجبنا وكشفنا ما به من ضر، وكشفنا ما به من ضر، وكشفنا ما به من ضر، اللهم يا مجيب الدعوات ويا رفيع الدرجات، اللهم
اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته، اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته وناداك فلبيت له، يا إلهنا ويا سيدنا ويا مولانا ألنا رب سواك فندعوه، ألنا إله غيرك فنرجوه، ألنا رب سواك فندعوه، ألنا إله غيرك فنرجوه، ألنا إله غيرك فنرجوه، اللهم ارفع البلاء وأتم الشفاء، وأتم الشفاء، اللهم اعصمه من الشيطان ومن كيد ومكر شياطين الإنس والجان، اللهم اعصمه من الشيطان ومن كيد ومكر شياطين الإنس والجان، اللهم اجعله في حصن حصين بحق السبع المثاني والقرآن العظيم، من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان رجيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الطاهر الأمين وعلى آله وأصحابه ما دامت السماوات والأرضين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد عدد ما ذكرك الذاكرون، اللهم صل على محمد عدد ما قرئ كتابك ورتلت أحزابك، اللهم صل على محمد عدد الشجر والحجر، اللهم صل على محمد عدد النجوم في السماء، اللهم صل على محمد عدد النجوم في السماء، اللهم صل على محمد عدد الحوت في البحار، اللهم صل على محمد عدد حروف كتاب، اللهم صل على محمد عدد ما قرأت أحزابك، اللهم صل على محمد عدد ما رتلت أحزابك، اللهم صل على محمد عدد ما قرأ كتاب، محمد رسول الله والذين معه، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم،
ولا يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. إن الأبرار لفي نعيم، إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب همومنا وأحزاننا. اللهم ارفعنا ببركة القرآن، وحينا على القرآن، وأمتنا على القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا لا علينا. اللهم اجعله سائقنا إلى جناتك. اللهم يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا إلهنا، اللهم أنزل فيه الشفاء وأنزل فيه الدواء. اللهم رب الناس اشف كل مريض، بيشف كل سقيم، بيشف كل معان أو محسود أو مسحور. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما شاء الرب كان، ما شاء الله كان، ما شاء الخلاق كان، ما شاء السيد كان، ما شاء الكبير المتعال كان، ما شاء الله كان وما لا
لم يشع لم يكن. اللهم باعد بينهم وبين الحاسدين، اللهم باعد بينهم وبين العائلين، اللهم باعد بينهم وبين الساحرين والجن والشياطين والظالمين والمعتدين والغادرين والغادرين والغادرين. اللهم يا ربي، اللهم يا ربي اجعلهم في حصن حصين بحق السبع المثاني والقرآن العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الطاهر الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ما دامت السماوات والأرضين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم ما كان من صواب فمنك وحدك، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمن نفسي من الشيطان، والله ورسوله منه وبراء، والله أعلى وأعلم.